الفيديو هذا اللي بعثوه لي بعض الاخوان، قالوا لي مسكينه ناديه راهي في الطبيب وما كتمثلش، وكيضحكوا عليها وكيقولوا غير كتمثل. اخواني، حنا ناديه كنعرفوها اولا ما عندهاش قوة التحمل، غير كيجي مشكل بسيط كتسميتو كتغمي عليه وكتسخف. ولا تعقلوا معايا واحد النهار فاش كانت مع البدوية وداك الشيء، وداتها هذيك اللي دابا هي كتحارب معاها، وداتها للطبيب وكتصورها وكتقول لهم اخوتي راه ناديه حالتها في خطر وراه ناديه اخوتي، والفيديو راه كاين في الارشيف حتى الا كانت حذفوه ولا شي حاجة راه عندي. هذاك الفيديو اللي كانت بينات لينا ناديه في هي هذيك الصديقة ديالها، كتبين لك بانها حق راها في الانعاش وكراها كتموت وهذا وفي الخطر، وكدير لها ناديه ناديه وناديه ناديه. ولكن دابا اليوم ولات كتمثل ولات كدير وكتفعل. اذا اللي كانت كتمثل انت كنتي كتمثلي معاها، الا كانت كتكذب فانت اكبر كذابه يا الكذابه، وانت بعدا كذابه. وبالدليل، ما دليلك يا ستار بالحاج بان باكيرة كذابه؟ باكيرة يا اخواني قالت عليا العجب العجاب، قالت عليا بان يا كنتواصل معاها ولا شنو ولا ما عرفت كيفاش تخربيقه، جبدات واحد القناة قالت لك بان رغباتني وانا رديتها لها في وجهي. المهم حطت بعض الاكاذيب هكاك، حطت الكذوب بالقناطر. ها هي الاخوان، شوف دابا انا ما غاديش نطلع l'avance لانه هو مريض الشكوى الله، وغادي نعطيكم ما يفيد وبالعقل. خوتي الحباب، بغيتو الحق ولا بغيتو بولد عمو؟ واش بغيتو النفاق ولا المشاهدة ولا بغيتو الحقيقة ومهما كان الثمن؟ الحقيقة، انا افضل الحقيقة والصدق والمصداقيه. هاد باكيرة الاخوان الصراحة شهود الدنيا والاخرة، انا شاهد، تديروني في المحكمة عيطوا لي نشهد معاكم شهادة الحق، وعندي ما يفيد بالارشيف والدليل وكلامي يعني بكل شيء. هاد السيدة هاد باكيرة الاخوان اللي ما خلاتش في ناديه، ما خلات عليا المولينيكس يا الدايرة، ما خلاتها في عرس، دارت لهم سلسلة في العرس. ايوا فوقاش العرس داز؟ وداز هادي راه غادية للعام. ما خلات شوفوا العريس، شوفوا العروسة، شوفوا الصنداله، شوفوا الصبع، شوفوا هادي، شوفوا الاخرى، وانا ندير لكم محتوى وانا غادي نخدم بكم. وانا اش كتخدمي زعما؟ غتصوري غتطفريه كاع. اخ درتي يا سيدي، كبرتي راس المال ودرتي الفلوس في البنكه وخنقتي البنكه وما بقى لك الفلوس فين ديريها، زعما غادي تكوني فرحانة. غيجي يوم من الايام وغادي تخلص، لان الله سبحانه وتعالى راه كيشوف والمطلع راه ما غيزقلكش. لان ناديه الا قالت حسبي الله ونعم الوكيل، وناديه هذه رسالة لك، فقولوا كاملين نتوما الدار كاملة لانكم كتنتقدوا، قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل. شنو هو حسبنا الله؟ يعني كتحتسب امرك الى الله، كتخلي الله هو يتكلف. انا سيدي ربي فوضت امري اليك، صافي، وتفرج وسترى العجب. اذا الاخوة والاخوات بارطاجيو هذا الفيديو فضلا وليس امرا. ناديه بارطاجي عافاك هذا الفيديو لانه مهم، ما عمري قلت لك بارطاجي هذه القناة، لان هذه القناة خصها السوايع. خوتي اللي كيبغي ستار بالحاج فتفرجوا من الاول الى الاخر، ما تدوزوا حتى القطع، ولا جات على خاطركم تفرجوا في الفيديو حتى البارح، ما تعاودوش غير مرة، الله يحفظكم باش نكملوا. لان هذه القناة ما كنتش كنحط فيها، ناسيها والله الا ناسيها، فيها 22000 والله الا منسية، وجات الضريبة وانا ما صوبتش، ما عدلتش الضريبة، ما جددتهاش. فاش بغاو يقتطعوا لي من الضريبة حيت ما صوبتهاش، ما لقاوش الفلوس، الادسنس ما فيهاش، حيدوا لي 3700 ساعة، بقى خلاو لي 300 ساعة فيها. بحال اللي عاد نبداو نكملوا 4000 ساعة باش تفعل ان شاء الله. ولا تفعلت هذه المرة غادي نخدم عليها باش ما كان والو فيديو في الاسبوع، لان القناة ما خصكش تميك عليها. خوتي سمعوا ناديه والشايط والعايط وابو كتاف وابو صنداله وابو والحركات هاك بالك، الحركات ديال الشوارع ديال الزنقة. هو يا ما كديرش داكشي، هو يا صار يكون ما كديرش داك الحركات اللي ما فهمتش انا. البشر جهل اجهل وصافي ما بقاش كيهمو. انا كنبقى نتسائل بعض المرة هاد البشر كيفاش عايش في الدار وكيدير هاد الحركات، وكتلقى بنادم مزوج وعنده ولاد، كيفاش اش هاد الحركات الزبل. واخا ناديه الاخوان القرار ديالها الاخير دابا ما غاديش تجاوب شي حد اللي بغى يهضر اللي يتفرقع شغلو هذاك، ولكن انا ناديه انا نهضر معاك بكل صراحة، راه اللي ما كيبغيش يجاوب او يهضر دابا انتيا اش غادي نقول لك، طحتي في الفخ. طحتي في الفخ. شنو هو الفخ؟ الفخ اللي كينصبوه بعض القنوات، شنو هو؟ كيخليك تعصب وترد، كيخليك تعصب وترد. الا رديتي هزك الماء، الا رديتي، الا قال لك يا ولد الدايرة قلت له يا ولد الفاعلة ترد، صافي هزك الماء. وخا يبقى يسبك حتى لهنا ليوم القيامه، غيبقى مشاد لك المقيطع او كذا وغيبدا هذا. دابا انا واش ماشي في استطاعتي نمرمد بنادم؟ نمرمدو، لان سابيني واي حاجة هزها ديال اي واحد سابني miniature ات وجهي كذا، هذا هاز داك الشيء. ولكن اخلاقي وتربيتي ما كتسمحليش. مثلا هاد باكيره هادي اللي الصراحة ديال الله غير نسولها غير سؤال، غير سؤال، واش ما عندكش الضمير اللي يفكر هكا وتقولي يا دابا هاد السيدة لا طلقات شكون السبب؟ واش ما عندكش واحد الضمير يبقى يأنبك هكا من الليل منين جيت تنعسي وتقولي فرش لولاد الناس فين ينعسوا ولادك؟ يعني كيفاش كما درتي لولاد الناس غيجيب الله اللي يدير لك ويشتت لك الاسرة ديالك ووليدك وكل شيء. انا ما نقدرش الاخوان نكون سبب في تشتيت الاسر، ما نقدرش ننتقدك، هذا نحطك بوجهك، نفضحك، ندير، ولكن باش نكون سبب ونخلي لك دار عشتك ونشتت لك هذا ونضرب لك في العرض، ولو تكوني عاهره، اسمحوا لي على المصطلح، ولو تكوني عاهره وعندي عليك الصور وعندي عليك الفيديوهات وعندي ما يثبت وعندي الناس و les preuves، والله وتعرض عليا الاموال ما نفضحك، لان الله سبحانه وتعالى امر بالستر. اما انتقاد ننتقدك ونحطك وندير، ولكن شوف علاش كنقول هذا الكلام، وانا راه كان عندي باش نخلي بنادم غادي يحمق، عندي les preuves ديال بنادم ما عرفت شنو ندير فيه، وكانوا كيجيو حتى لعندي كيدقوا عليا الباب، عطينا حقا باش هذا وكذا وكذا، واش عندك واحد المقطع باق الراق، واش عند، كنقول لهم ما عنديش. علاش؟ ايوا غدا بعد تصالحوا. انا شفت دابا العجب في اليوتيوب، حتى اللي كان يتسب بالجدود ولا دابا ما كاين غير تحياتي وكاكا كاكا هو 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 ها. اما كاينش الثقة وما كاينش الصاحب في اليوتيوب، كاين المتابع الوفي. باش نهضر معكم حقاني. اما القنوات هذا كلها OK، هذا كتبقى حرية ديالو، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم. اللي قد على شي حاجة الله يعاونو، اللي قد ينافق الله يعاونو، اللي قد ينصب الله يعاونو، اللي قد يسعى الله يسهل عليه، حتى اللي قد على شي حاجة الله يطليه بها. ولكن باش نجيو نحكموا بالحق، فهذيك باكيره هي اللي حقرات هاد ناديه. من اللي صافي السيدة سمعتها تزوجت طلعت فضحات لها السر. يلا وشكون بدا هنا؟ هي اللي بدات دايرة وراها وا هي هي وي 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 الصنداله العرس الدجاج المولينيكس الدايرة الفاعلة، والله يا بوك يا بو المصاصط يا الخانز يا الفيل يا الخنزير، ما تما محتوى. بنادم كينوع كتهضر مرة هنا باش كتكون يعني محلل او كتحاول تحلل وتناقش، مرة تناقش هنا مرة تناقش هنا، طان طان شفتي شي خطا، شفتي شي حاجة كتصلحها او انتقدها بطريقة بزاف، صباحا مساء فطورا، وبنادم غير تلقى المشاهدة صافي. وبنادم دابا درتي هذا الموضوع ما نجحش، درتي هذا الموضوع هو حرام وخبيث وغيديك للعذاب والجهنم الكحله، ولقيتي فيه المشاهدات تمشي فيه، انا ما نمشيش فيه. بحال كتبيع المخدرات ولا كتبيع الشرابي والخرابي. واخا نزيدوا لعند ناديه نسمعوا شنو كتقول عاوتاني على مرتو. درتي ال courtage. دابا انا يجي مثلا شي وحده تطلع وتقول لي انا صاحبه مرتك من شحال هادي وكذا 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 وديره وفاعله، وكنت كتعرف فلان ومنير والجلالي ودارت معاه وفعلت معاه وال courtage وكذا ودير التحاليل واتحدى وانا مستعدة. انت كذابه، انت كذابه والله العظيم الا اكبر كذابه يشهد عليها التاريخ هي انت. اول حاجة بعدا كذبتي عليا انا، هي الكذابه. انا شفت بنادم كنكون غادي نتيق، ولكن منين كيطيح فيا وكيكذب الكذاب عليا كان عارف صبرو غيبقى يشك وغيبقى يقول ما عرفت هادشي راه فاش ما يمكنش هاد السيدة تقول هاد الكلام وتحداني وكذا. علاش كتحدى؟ لان عارفه ناديه ما غاديش توصل معاك للقضاء، ما غاديش توصل معاك للقضاء. ما غاديش نطول، غادي ندوز لعند بعروره. بعروره اللي حاشية نيوفها، فين ما كان شي بزبوز شي حاجة كتحشي داك النيوف ديالها غير كتشمشم بحال حلو في الغيس، اللي قالت وهذاك الكلمة وصعيبه كيتهز ليه عرش الرحمن. انت كتعرفي عرش الرحمن يحطب جهنم؟ انت كتعرفي عرش الرحمن؟ شكون اللي خرج ديك الهضره؟ شكون اللي خرجها من غيركم؟ خارجه من داركم. يلا، وعلاش كنتو كدعاو؟ يلا، حشومه تخرج ديك الهضره، ديك الهضرة حشومه تخرج. ياك نتوما اللي خرجتوها، خارجه من داركم. وعلاش كنزدعوها اصلا من اصله على ديك الكلمه؟ دويه مو كلمه. انت خليتي خوتك ما خليتي فيهم، جبدتي لهم الدواخل ديالهم، المصارن ديال اختك جبدتيهم، والكوكوبانات جبدتيه، والوالدة جبدتيها، وكحلت لها وكحلت هذاك وكحلت oui هاي هاي واو واو واو. انت ما كتزقليش. حبابي، تحياتي لكم. هذه القناة هذه واخا ما تجيبش المشاهده، المهم شاركت معكم فيها، لان لكل مقام مقال. تهلاو لينا في راسكم، والسلام عليكم.